كتذكير فقط حبيت نقول لكم بلي هذه الحلقة اللي راكم تشوفوها في يوتيوب درك ما هي إلا نسخة مصغرة من البودكاست اللي مدته زعما أطول. مدينكم جوست إيشونتيون هنا برك باش تشوفوا على واش حكينا بالتقريب، واللي حاب يتوغل ويتعمق في التخصص اللي رانا نحكوا عليه درك يروح للديسكريبسيون يسمع في أي منصة على البودكاست، جوجل بودكاست، سبوتيفاي، أبل بودكاست، راديو بيبليك والعديد من المنصات الأخرى. ليتس جو. أعزائي المشاهدين والمستمعين، صديقون برك راكم تسمعوا فينا في سبوتيفاي ولا راكم تفرجوا فينا في يوتيوب. مرحبا بكم في الحلقة الأولى من سلسلة توضيح التخصصات الجامعية موجهة لحاملي شهادة بكالوريا 2021-2022. صديقون برك واش من باك اللي راهي عندك. في هذه السلسلة سوف نتطرق إلى مواضيع عديدة، تخصصات عديدة بطبيعة الحال. كل مرة راح نستضيف إنسان ولا طالب اللي راح يحكينا على التخصص تاعو، نتعمقوا فيه شوي باش نخرج من الأكاديميكوية ذاك اللي تجي تروح تلقى قائمة المواد التي ستدرسها في تخصص علوم الطبيعة والحياة هكا خير، باش من وجهة نظر تاع إيتيديون. اليوم راح نستضيفه تاقي راح يحكينا على البيولوجي من خاطر إلى فيني سي زيتود اون 2018، كمل في 2018، يعني راهو على باله بلا فورماسيون، مازالت الذاكره تاعو مازال يشفى على لا فورماسيون كيفاش كانت. او ميم طون راح يقدر يحكينا على سوق العمل، يسمى الواقع تاع سوق العمل في الجزائر بالنسبه لهذا التخصص. لا بيولوجي كتعريف هي العلم اللي يدرس الكائنات الحيه في جميع الاوساط. سي لا سيونس كي étudie les êtres vivants sur terrain. تدرس علم الأجنة، تدرس الميكروبات، تدرس علم النباتات، تدرس الحيوان، تدرس كل الكائنات الحية المتواجدة في الكرة الأرضية، في البحار، في جميع الأوساط الحية. راح يقروا في البريمير اني يقروا بيولوجي دو باز، راح يكون فيها لا بيولوجي سيلولير، هي علم الخلية. راح يدرسوا الخلية بالتفصيل، التفاعلات اللي تصرى في الخلية، البروتينات اللي تصنعوا في الخلية، التكاثر تاع الخلايا كيفاش راح يكون. راح يدرسوا لا بيولوجي فيجيتال، هي علم النبات. بالنسبة للعمل طبعا اي تلميذ عقب البكالوريا راح يكون يحاول يجيب اكبر معدل يقدر عليه باش يخير تخصص اللي يكون فيه العمل مضمون. العمل الطلبة اللي يدرسوا بيولوجي راح يكون كاين، راح يكون عندنا عدة مجالات نقدروا نخدموا فيهم. نبدو بالمجالات المعروفة الناس كل اللي تعرفهم. عندنا لا سونتي، راح يتوجهوا للمخابر، يكونوا عمال مخبريين على حسب التخصص، لأنهم كاين تخصصات في المخبر لازم يكون بيولوجيست. كما نعطيك مثال، أنا درت ميكروبيولوجي في لابوراتوار، عندنا بارتي لينا تاعنا وحدنا هي لابوراتوار دو بكتيريولوجي، لأن لا بكتيريولوجي راح ندرسوا فيها لي بكتيري، هما كائنات حية دقيقة. لازم تكون انت متخصص في الميدان هذا باش تقدر تدير لي زاناليز والتحاليل تاع الناس.